خبر عاجل: مندوب وزارة الأوقاف بهذه المدينة يستدعي خطباء المساجد بسبب القضية الفلسطينية. إليكم التفاصيل. علم أن مندوب وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية بمدينة عين زقان استدعى أئمة المساجد الذين أشاروا إلى القضية الفلسطينية في خطبهم، سواء تناولوا أحداث العدوان على غزة في موضوع الخطبة أم دعوا مع أهلها والمكلومين منهم ولو بشكل عام. وأكثر من هذا، فقد ادعى ذات المندوب أنه يقوم بهذه التحقيقات بأمر من وزارة الداخلية. هذا وقد عبر عدد من الخطباء عن استنكارهم لهذا الحصار الذي يمارس عليهم، كما طالب عدد من المواطنين بالتدخل العاجل لوزير الأوقاف والشؤون الإسلامية والمسؤولين عن الحقل الديني بالمغرب لوقف ما وصفوه بالمهزلة. وتجدر الإشارة إلى أن وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية أصدرت قبل أيام بيانا تستنكر من خلاله مضمون وثيقة وصفتها بالمزورة، موجهة إلى مناديب الشؤون الإسلامية لكي يتدخلوا لمنع الخطباء من ذكر فلسطين في المساجد. وأكدت الوزارة في هذا الصدد على أن هذه الوثيقة مزورة جملة وتفصيلا، كما ونبهت القيمين الدينيين إلى وجود أياد تسعى إلى النيل من أمة يعرف الناس بتعلقهم بالحق إلى جانب القضية الفلسطينية والمسجد الأقصى ماضيا وحاضرا. وشددت ذات الوزارة في بيانها على أن هذا النوع من التصرفات خسران في باب السياسة وجريمة فيما يتصل بالدين، ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.